الريحة تبقى كل وحده و le goût تاعها، كل وحده واش ma senteur اللي ت préférer، تخيري واش راكي حابة. انا نهضر على la texture تاع الداخل، على ال gommage تاع الداخل. هذا شوفوا كيفاش راهو دايب وهذا كيفاش راهو شايد روحو. juste ديريه، le corps ديالك يكون مشمخ، غير تحطيه على le corps ديالك وتبداي ت gommer، déjà تحسي شوية la sensation تاع السكر هذيك، ومن بعد تمتم تذوب، يختفي ماشي يذوب، شغل تكذبي بلي راكي دايرة un gommage. Mais ي gommer le corps ديالك، ما ينحي la peau morte، ما يدير rien du tout، تحسي روحك ما درتي والو. ال gommage اللي عجبني بزاف، déjà راكم تشوفوا كيفاش راهو شايد روحو، كيفاش راهو متماسك، كيفاش راهو يابس. كي ترفدي quantité déjà بالسيف باش تنحيها، tellement vraiment شايد روحو. اللي جربوه يعرفوا، اللي جربوه خلوا لي رايكم عليه. كي ترفدي quantité ويكون le corps ديالك مشمخ، تبداي تحكي هكذا، تحسي vraiment que هذاك السكر راهو قاعد، ماشي directement يذوب، contraire، وكي يبدا يذوب يدير لك une mousse. D'ailleurs هنا راهي mentionnée بلي فيه يولي لك يولي une mousse، تولي une mousse شغل une crème. الا كنتي تنحي بال rasoir تقدري تنحي بها directement. Après ما تشلي تشوفي que le corps ديالك راهو رطب، راهو بيض، راهو نقي. في ال gommage لازم السكر ديالو دائما يطول باش يذوب، و même temps ما يكونش شغل بزاف خشين راح يأدي لك حاجز البشره، mais aussi ما يكونش بزاف رقيق غير نرفدو يذوب لي في يدي وشغل مانيش ن utiliser gommage. Donc pour ça انا عجبني هذا، et surtout كي يخلي هذيك la mousse هذيك. الا كنتي تنحي بال rasoir كيما انا la cire نخافها، ينحي super bien ويخلي la peau ديالك نقية رطبه بيضة شابه صحية طرية surtout، وريحتها بزاف شابه.